واش الخوت، ça va عليكم؟ مزيان كيما ماشي مع الوقت. الحلقة اليوم ما شاء الله رياكتو على هاد الفيديو د واحد جوج الناس غزالي. يلا خليكم مع ال intro، نبداو بركة الله. عرفتي دابا انت عسيري وصعيب نتعامل معاك ك invité، غنكبح الانفاس ديالي. صافي ودابا ونتعامل معاك انا. الصراحة بعدا اول حاجه، هاد جوج العشرين هادو كيديروا محتوى ناضي صح، انا كيعجبوني. نحاولوا نديروا في عقلنا ما انا نضحكوش. وياك. مرحبا بك امين. الله يرحم بك الجنه. في ال concept ديالي normalement انا اللي خصني نطرح السؤال على l'invité، نخليك انت اللي تطرح السؤال. السؤال ديالك خصو يبدا بعلاش. نديروها علاش؟ فلسفيه. سؤال فيه علاش غنهضروا فيه. علاش انت بحال هكا؟ علاش انا داير بحال هكا؟ واش كتقصد الشكل ديالي اولا الوعي ديالي ولا التصرفات ديالي؟ وهنايا غادي نزيدو نتفرعوا في واحد الحاجه، شنو هي الحاجة اللي كتخلي امين العوني مثلا حاسب راسو امين العوني من غير سميتك وكنيتك؟ شنو هو الوجود ديالك زعما؟ انا علاش حاسس بك انت حدايا من غير الجسم ديالك؟ اصلا شنو اللي كيضمن لك بلي انني بصح انت كتشوفني بهذا الشكل وانا راه بصح بهذا الشكل؟ شنو اللي كيضمن لك؟ عينيك، انت متيق عينيك دابا. فهمتك تبغي توصل. انت كتيق في عينيك لدرجة انك كتشوفني بحال هكا، عندي اللحيه، عندي الشعر، لابس casque، ولكن شكون اللي كيضمنها لك؟ تخيل تكون عينيك كتوصل لك واحد l'image من غير داكشي اللي واقع في الحقيقة. صحيح، اللون ديالي واش بصح اللون ديالي اللي كتشوف فيه انت دابا هو اللون الحقيقي؟ وخصوصا ان كيقول لك اصلا العين كتشوف انعكاس ديال الضوء. شكون اللي يقول لنا بانه راه اللون اللي كتشوف الفعه ولا اللون اللي كيشوف الكلب هو اللون الحقيقي، ماشي الالوان اللي كنشوفوها حنايا؟ يعني تخيل دابا انا بالنسبة للفعه انا اللي ما كنشوفش مزيان، واللفعه هي اللي كتشوف مزيان. هي اللي كتشوف مزيان. راه الشيء كلشي نسبي. انا كيجيني باللي من خلال النظرة ديالنا اللي علاش حنا قلنا هاد الاسئلة في الاول غنبانو كنتفلسفوا بزاف، ولكن غنوصلوا لواحد النتيجة هي انه راه داكشي اللي كتشوف على الناس. هادي احسن نقطة باغية. راه خوتي الصراحة راه الحاجة اللي كتشوف على بنادم راه ماشي هي داك بنادم النيت، ولا راه كاين شي وحدين déjà كيشوفوك ديما ضاحك، ولا كيشوفوك كتهضر خلقه كيحسبهم راك فهمتي، راك بيس، راك واصل، ولا كملوا الفيديو خليك. انا ما نهضر على هادشي مشكل. ماشي هو الحقيقة. طبيعي. الا كنتي كتشوف عليه بزاف ديال الزوين، كاين واحد شوية فيه خايب راك ما كتشوفوش. انا معاك في هاد الهضرة. وكاين ناس، كاين واحد النوع اللي كيشوف ديك ال personne بواحد ال caractère، والنهار اللي كيشوف ال caractère الكمال ديال ديك ال caractère صافي كيعوج الطريق. ولا كنتي كتشوف عليه بزاف ديال الخايب وحاقد عليه، كاين بزاف ديال الزوين انت ما شايفوش. ربما دي النتيجة اللي نخلصوا ليها زعما من خلال السؤال. OK، علاش تدير بحال هكا؟ ودابا بلاتي انا داير بحال هكا، واش كتشوف فيا داكشي الزوين ولا كتشوف فيا الزوين والخايب؟ انا كنامن باللي كاينه فالهمها فجورها وتقواها، يعني الانسان مكون من جوج ديال الحوايج، الفجور والتقوى. لكن انا كيف صاحبك وكنعرفك مزيان، عارف بان الخير اللي فيك اكثر من الشر اللي فيك. لكن ما كيعنيش بلي ما فيهش الشر. طبعا دابا انت ما يستحيل. كيعنيش بلي ما فيكش الشر. طبعا يستحيل، وخصنا نتقبلوه. الا ما تقبلتهاش وما تقبلتش بانه راه غيوقع معايا بيني وبينك الغلط، وبانك انت تقدر تنويها فيا خايبة واحد النهار، ولا انا الا ما امنتش بها راه غنردك ملاك، غنردك انسان غير خطا. هو في الحقيقة الكينونه ديالك هو انك كتغلط. الانسان كيدعي المثالية، انايا كل مزيان، هذا كل كنخاف منه. عكس انه من يجي عندي مثلا شي صاحب ويقول لي شوف انا راه فيا هذا العيب وفيا هذه الحاجة، وانا راه خايب من هذه الناحية، فهمت؟ كتحس بيه بحال ارتاح لك اكثر وانت مرتاح ليه اكثر. وخاصو يتقبلها الا كان انسان عاقل. انا بعدا كنشوف عندنا واحد المشكل كبير في المغرب، ديما كنبقاو نتوقعوا شي حوايج اللي عمرهم كيوقعوا في داك الانسان. بحال مثلا انت كتكون مصاحب هادي دابا حنا عندنا واحد ال problème ديال المغاربة en général، شنو هو؟ هو انك كتكون كدوي مع شي ناس ودوك الناس كيبغيوك، فهمتي؟ كيبغيوك تكون parfait، فهمتي؟ ما فيك حتى شي غلط، ما فيك والو، كيتقبلوك بالزوين ولكن ما كيتقبلوكش بالخايب. معاه، ما يلاه كتعرف معاه، كتبقى تنوي فيه شي حوايج قالهم، مثلا قال لك شي جملة في واحد ال texte كنتو كتهضروا عليه، كتبقى تنوى مع راساتك باللي هو عنا هادي وعنا هادي. بعدا حنا المغاربة كنتقنوا هاد اللعيبة، كنقول حنا المغاربة حيت حنا مغاربة بيناتنا، فهمتي؟ حنا كنتقنوا التناوي، الله يرحم لك الوالدين، كنتنواو بزاف، ما يمكنش وما كنناقشوش وما كنواجهوش. وكنا قبيلة هضرنا على هاد القضية، فاش كتلاقى كيكون بينك وبين شي واحد شي مشكل ولا شي حزازه ولا نويتي شي ولا توصلاتك شي هضره، غير كتلاقى معاه المشكل كيتحل مشى بعدا النص. صافي، انا شفتك حدايا. كترتاح اكثر. حيت حنا علاش حنا صحاب؟ حيت مني كنكونوا حدا بعضياتنا كنكونوا مرتاحين، نكون انا à l'aise انت كتكون à l'aise. نقدر نغبر عليك واحد المدة طويلة تقول لك ما هذا عندي معاه شي مشكل، هو خدام ولا هادو أنت ما تناوي. خدام، هادو ما والله حتى عندنا فراسك عندنا هاد القضية هادي ولكن الصحاب، شي الصحاب الحقيقيين ما بيناتهمش هاد القضية، كتلقاه عام غبر عليه مشى سافر لشي بلاصة كذا، كيتلاقاو كيرجعوا بحال ما كاين والو في البلاصة. الا ما طراتش هادي مع صاحبك عارف بلي راه كاين شي ماشي كاين شي صاحبك. مشكل. الرحمة والالفة اللي بينك وبينه. خاصكم توصلوا لديك الدرجه. انا صراحة كاع صحابي اللي كنسميهم صحابي وفيهم خاص ضروري تكون فيهم هاد ال condition، انني مني نغبر عليك تقدر تسول فيا، نتقطع الحبل واحد 4 شهور ولا شنو، كي نشوفك مثلا من ورا ديك 4 شهور بحال شفتك البارح. هذا صاحبي صافي. كيعاود داك الارتباط يعاود يتوطد. متراسي صاحبي، حيت الدنيا هادي كاينه واحد ال type العشره، هي اللي انك واخا تغبر مده، فهمتي، كانك كنتي داير واحد ال pause في حياتك، ولكن ملي كترجع كترجع، فهمتي، مزيان. كاين شي وحدين ملي كترجع تدوي معاه كتلقاهم حاقدين عليك، كيحسبوا راك فتي داكشي وصافي مشيتي. دابا ولات صعيبه، ولاو بزاف د الحوايج كيلاهيونا. Donc ما نقدرش نبقى ندير معاك mise à jour كل نهار ونعيط ليك وتعيط ليا. تقلق مني الا نسيتها. حنا déjà في واحد العصر اللي ولا سريع بزاف، خاص كل واحد فينا يهضر الاخر، فهمتيني، تعذر صاحبك، صاحبك يعذرك. وعاد قلت العيش، والانسان كيكون كيتضارب مع الحياه، وكل واحد وال situation ديالو. نختم بهاد الحاجة عجبتني بزاف، زعما هذا رسالة لاي واحد كيشوف هذا الفيديو. خصنا نفهموا باللي راه ماشي انت بوحدك اللي كتفرج فيه اللي عندك مشاكل، même ضارب مع قرايتك ومضارب مع مستقبلك وباغي تجيب الفلوس وباغي تخدم، راه كل واحد عنده نفس المشكل. نفس الحاجه. على ال message ديالك، ولينا كنتقنوا الفن ديال التفهم ديال الناس. التمس لاخيك 70 عذرا ولا 1000 ولا ما عرفتش شحال، ما عرفتش الرقم. المهم رقم كبير، دير ليه بزاف. كتكون مرتاح اكثر، تاخذ للناس العذر، انت داخليا كترتاح. اما الا ما خديتيش لهم العذر كتبقى مريض، كتقول علاش دار لي وعلاش. كتمرضك انت. الله يرحم لك الفكرة دايرها في راسك وما عارفاش واش صحيحه. الله يرحمك الوالدين. وكتامن بها. لا ما امن فكرة زوينه، هذاك السيد واقيلا مشغول، بحال كتلوح عليك داك الثقل. واو، انا في واحد ال problème صراحه، كنصرف مع بنادم وديك الصرف ديما كيصدق صحيح، فهمتي، ديما بلا ما كيدير شي حاجة كنبقى analyser وكذا وكذا وكذا، كنخرج في ال plan هو النيت عاود دين. ولكن العشرة، فهمتي، واخا كت analyser معاهم كتخرج معاهم كتجيهم نيشان كتفتح المشكل وتوليو 20 كما كان. هاد جوج الناس صراحة عندهم محتوى ناضي كيعجبني انايا. المهم نتمنى الفيديو يعجبكم، نتلاقاو في حلقة جديدة، reaction جديده، نهار جديد.